يا الله ليش تغير شكلي وصوتي كمان تغير وصرت مثل لابوبو. يا الله شو بدي ساوي؟ يا الله بس يا بسام، بس عم تقول لابوبو، يا عم تنط بسام. امل تركيه تركيه يا امل، لك كسرته للولد. شك عم تعملي؟ استني بسام بسام، لك اتركيه اتركيه يا مجنونه. بدل ما انت تضربها تعال اضربها. لك اخبطها تعال على راسها. يلا يلا. شو هالاصوات؟ لك الدنيا نص ليل، شو هالاصوات؟ لك ليش هيك عم تعيطوا؟ ليش هيك؟ لك الساعة 12 بالليل. شو هي لابوبو؟ رجعنا للالعاب ورجعنا للقصص الفاضية. حطوا راسكم وناموا. يلا لا يلا على النوم. ما بدنا لابوبو. يلا امال الساعة 12. يلا بدنا لابوبو، ما بدنا ننام. يلا امل، يلا ماما خلاص خلاص بعاقبكم. ها يلا على النوم انت وياه، كل واحد على فرشته. لابوبو لابوبو. يلا يلا على النوم. جانين الساعة 12، لك ما بتقولوا حوالينا في جيران وعالم نايمة؟ بنحب لابوبو. يلا ناموا. لابوبو ما في لابوبو، يلا نام. لابوبو لابوبو، اي والله صرعونا بهالترندات، ما بيكفي على الانترنت، كل ما افتح بيطلع لي اللابوبو. لك لا والاحلى من هيك عم يعلقوا الاولاد الصغار، وتعي يا مامي كل شوي والتاني دفعي لك مصاري هديك الحسبة حق اللعبة اللي نازلة ترند. لا اله الا الله على هي القصة. لسه عم يعيطوا لابوبو لابوبو. اي والله ما حجيبه، اذا شو ما حيصير يصير. يا ربي أنا كثير خايفة، منامات كانت كثير مزعجة. بسام كمان نايم، أحسن شي أشوف قديش الساعة. حتى هون لابوبو. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. سويت سويت. معك الشال. حاسة حوالي كله لابوبو. يلا أنا كثير خايفة. الحمد لله طلع الصبح. لو مغسل وشي. هي أنا ليش هيك صرت؟ يا الله ليش تغير شكلي وصوتي كمان تغير وصرت مثل لابوبو. يا الله شو بدي ساوي؟ لابوبو لابوبو. امل انا من يوم ورايح رح نصير انا وياكي واحد، انا رح سيطر عليكي وانتي رح تخربي البيت. رح نصير انا وياكي واحد ونخرب الدنيا كلها. هذا الشكل شكل لابوبو، انتي ليش خايفة منه؟ كل العالم بتحبه، هو cute. صح شكل مرعب، بس نحن ما بنخوف حدا، نحن بس بنخرب أمولة، وانتي هلأ صرتي منا وفينا، لازم تخربي. إيه ساعة نهار. الخير بسامو. فقتوا ماما؟ ايه والله كثير تأخرتوا بس بالنومة، قد ما جنيتوا امبارح لابوبو لابوبو، فكركم نسيت؟ لساتني متذكرة. صباح الخير أمولة. شو باكي؟ ليش هيك عم تعملي؟ عم لك صباح الخير. شو باكي؟ شو بها اختك؟ شو باكي؟ امال، امال نايمة انتي؟ امال، امال، لا لا امال، يا امال، لا بابا، لا بابا، شو بها؟ يا شو بها؟ والله العظيم فيها شيء. شو بها؟ لسه لا بوبو، لا بوبو، لا بوبو. لك امل صباح الخير، لساتك عم تعملي مثل امبارح مو؟ راح احط لكم فطور انا، هي لساتها عم تعمل مثل امبارح. رح ساوي لكم فطور. ايه امي رح ساوي لكم corn flakes، تفطروا ولا ساوي لكم بيض؟ لا corn flakes. تمام ماما رح ساوي لكم، لنشوف شو اخرتها مع امل. ليش هيك عم تعمل؟ ما بدي اكل corn flakes، بدي فليفله حده. فليفله حده؟ والله العظيم قلبت هي مجنونه عن جد، بتاكل فليفله حده؟ لك بحياتها ما قالت بدي اكل فليفله حده، حدا بياكل من الصبح فليفله حده؟ مجنونه هي والله العظيم، فظيعه. يا الله ليك بسام، لك عم تاكل فليفله حده، عم تاكل فليفله حده، اكلتها كلها. يا الله ما طبيعيه اليوم امل، قسما بالله. شلون كبتها؟ امال ماما بس قولي لي شو باكي؟ امل شو باكي امي؟ يا ماما شو باكي؟ امال لك يا الله ما طبيعية يا بسام، يا الله كل شيء عم تقول لابوبو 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 صارت تحكي. أمولة لابوبو لابوبو لابوبو. يا ربي دخيلك شو نعمل؟ يا ربي دخيلك. لابوبو. يا شوف شو جنت يا بسام، يا الله بسام، يا الله ليك شو عم تخرب. بعد عنا، بعد عنا. لك لا عم تقيم الكنباية، صار فيها قوة خارقة هاي البنت والله العظيم. أمال، أمال اتركيها أمال، أمال امسكها، امسكها، امسكها لأختك، امسكها. لك بعدي، بعدي أمال، بعدي، بعدي. يا وقعتها، وقعت بسام كمان يا الله. لك عم تحمل الكنباية، شوف شو حاملتها. يا ربي ما بعرف شو ساوي. لا مكسرته يا الله، كسرت التليفون بسام، بس خليني امسكها. امال، امال هدي ماما، هدي. يا اتركيها، لك هي كثير ثقيلة، شلون عم تقدري تحمليها؟ شلون عم تقدر تحملها؟ حطيها من ايدك بسام، لا تخبطك فيها ماما، لا تخبطك فيها. امال تعي، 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 تعي حبيبتي، تعي، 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 تعي امال، تعي. يا الله ليش هيك عم تساوي؟ لك ليش هيك صرتي شريرة فجأة؟ تعي لهون، تعي لهون، تعي لهون، تعي لهون، تعي لهون، تعي لهون. يا بنت خبطت بسام. أمل، أمل من شان الله عدي، من شان الله عدي. أمل، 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 أمل عدي، عدي، عدي. استنى شوي، استني، وقفي هدي بس قولي لي شو معك، شو صاير معك؟ ياي يا الله بس يا بسام، بس عم تقول لا بوبو، يا عم تنط بسام. أمل تركيه، تركيه يا أمل، لك كسرته للولد. يا ربي دخيلك، يا ربي، يا الله نظاراته كسرت نظاراته. يا أمال هدي، هدي بس شوي. لا بوبو، لا بوبو، لا بوبو، لا بوبو. هدي، هدي ماما، هدي، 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 روقي. تعي لقلك، تعي لقلك، إذا بدك لا بوبو بشتري لك. عدي، لا بوبو، لا بوبو، لا بوبو، يا لا بوبو. عم تقتليني، لا تقتليني، لا تهجمي علي أنا كمان. اتركيه لاخوكي. لا. اتركيه. اتركيه يا رب دخيلك. لا لا اتركيني من شان الله يا امل، من شان الله. تعال هون، تعال هون بسام لنهرب انا وياك. تعال اقول لك، تعال اقول لك، لك هي مالها وعيانه. لك ليش عم يا الله عم تقتلني، لك عم تقتلني انا. يا الله نظاراته. حاج تقتلي، حاج تقتلي، حاج تقتلي. لا بابا. يا ربي بس عدي. لا بابا. عدي امال، عدي عدي. لا بابا. امال. يا الله شو نعمل بسام؟ يا والله ماما تعي نهرب. يا الله هيك شو عملت بالبيت؟ يا الله عدي عدي. لا بابا. لك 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 رح تكسري الطاولة. يا الله بسام، يا الله تعال. لا بابا. يا ربي دخيلك يا الله. لك شو هيك بتخبطي؟ لك شو هيك بتخبطي؟ يا بسام اغمى عليه، بسام اغمى عليه بسببك امل. لك ليش هيك عم تعملي؟ استني بسام، بسام لك اتركيه، اتركيه يا مجنونة. بسام، بسام، بسام لك بسام قوم فيق، بسام قوم فيق، قوم فيق. لك قيمي رجلك، قيمي رجلك حيوانة، قوم قيمي رجلك. بسام، بسام يا الله. لا بابا. لك نبري بسام ابني، ابن بسام كله بسببك. لا بابا. لك حيوانة ليش هيك عم تخبطيني؟ بسام، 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 بسام راح اجيب له مي. بسام قوم يلا امي قوم، قوم اشرب. شو عم يجعك؟ اخذك على الدكتور؟ اشرب كاسة المي. لك نبري نعدي، نبري نبري. شو عم يجعك بس قلي؟ ضربتك ضربة قوية ما؟ ايه. انطرقت بالكنباية؟ فرجيني، فرجيني راسك، فرجيني. لا بوبو، لا بوبو. يا الله لا بوبو. منفوخ شوي. اشرب مي. لا بوبو. لكن ابري، ابري. لا بوبو، لا لا بوبو، لا بوبو. يا الله بسام هاي إذا عاد بتخبطيه رح تشوفي شو رح تعمل فيكي. لا بوبو. قوم بسام قوم، قوم تسطح بغرفتك امي، قوم تسطح بغرفتك. يا الله ما طبيعية هاي. لك لا لا، إيه هجموا على بعض، هجموا على بعض. لك ما لها وعيانة والله العظيم، ما لها وعيانة، ضربتك ما لها وعيانة والله العظيم، ما لها وعيانة. لا تقتلها، روح روح على غرفتك. إيه. تعي لهون. يا الله شو اعمل؟ نبري نبري تعي لهون، نبري لهون، عدي هون. لك ما لها وعيانة بسام، ما لها. تعي تعي لا حاج تهجمي علي، عدي. يا الله يا ربي دخيلك يا ربي. بسام قوم اطلع على الغرفة الثانية. بسام قوم اطلع، بسام قوم اطلع على الغرفة الثانية. خلص عدي انتي، عدي عدي بس لقلك شيء. عدي لك عدي عم تهجمي علي، لك جرحتي ايدي. عدي عدي يا اخ يا ربي دخيلك. خلاص دقيقة دقيقة بسام اتركها وروح. شو صار لك؟ خلاص امال عدي، شو صار لك؟ يا ربي دخيلك، يا ربي دخيلك. روحي روحي. خبطيني العمى يخرب بيت قلبك. طالعة من الغرفة رح احبسك هون، خليكي بهي الغرفة ما بتطلعي منها، انتي ما بتطلعي منها. الابري عدي، الابري عدي. بعدين لا بوبو. روحي عدي. لا بوبو. يا لا الله بوبو. لك عدي حاجتك جنان. لا بوبو. يلا روحي عدي، عدي مشان ما عاقبك هلا. يلا عدي. لا بوبو. عدي والله ما طبيعية. لا بوبو. عدي عدي عدي. لا بوبو. يا الله يا ربي دخيلك. عم تقبرني امي، لك هي مالها وعيانة، الله يرضى عليك، خبطت راسك بعرف، حاخذك على الدكتور، بس طول بالك عليها، والله العظيم مالها وعيانة، مبين عليها، ما شايف شلون عملت البيت؟ ما طبيعية ابدا، ما طبيعية ابدا. يا الله يا ربي دخيلك، ما بعرف شو اعمل، لك شو هالشي اللي عم يخليها تقول لابوبو وتجن هالجنان؟ يا ماما صار يوجعني راسي. يا الله يا ربي دخيلك، يا ربي دخيلك. وانا كمان والله العظيم افكار عم تاخذني وافكار عم تجيبني وما عم بعرف شو عم بتصرف، ما بعرف. لك وين بدي اخذ عند الدكتور، هيك عم تجن بوشنا، حيقول لي ما فيها شيء، ما بعرف شو بدي اعمل. يا الله. ماما ايش العقبة؟ هلا هو هيك رح اعاقبها، انا رح احبسها، بس مشان ما تتخانق وتقتلك وتقتلها خليك هلا انت قاعد هون وخليها هي بالغرفة. رجعت حبستها انا بالغرفة على كلها. برافو عليك يا أمولة، هلا صرتي تعجبيني، صرتي تخربي مثلنا وصرتي شريرة مثلنا. لابوبو لابوبو أمولة لابوبو، اليوم أمك رح تنقهر منك كثير وهذا هو المطلوب، خربتي لها البيت كله. وين أمالك؟ يا الله هي البنت اليوم أبدا أبدا ما طبيعية، كل شوي عم تختفي، شو صاير لها؟ يا والله ماما، ماما أمل برا. لك بهالدنيا ليل وبهالعتمة برا، عن جد عم تحكي؟ عن جد. يا الله ما طبيعي، رايحة أشوفها، امشي معي لنشوف شو عم تساوي. بسام لك ليك اختك شو عم تساوي؟ لك شو صاير لك؟ لك امان، شايف؟ تعال تعال لا تقرب عليها، شايف النار اللي عم تطلع منها؟ ليش هيك؟ يطلع منها نار. لك والله العظيم وشها كثير احمر. يا ربي دخيلك، شو صار لهي البنت اليوم؟ والله العظيم امل اليوم ما طبيعية. لك تعال لا تقرب، تعال لا تقرب، لا تقرب عليها. يا ربي شو لازم نعمل؟ والله ما بعرف ماما. يا الله يا ربي دخيلك، لك لا تقرب بسام، لا تقرب. يا الله يا ربي دخيلك يا ربي، والله كأنه مجنونة، بس عم تقول لابوبو، شو قصتها هي ولا بوبو؟ ما عم بعرف. يا الله لا تقرب، لا تقرب عليها. يا الله ليش هيك يا ربي؟ راسك لسه عم يجعك مو أمي؟ يا الله من الخبطة اللي خبطتك إياها. لك بسام حكيت مع الدكتور هلا، بتعرف شو قال لي؟ قال لي صاير معها متلازمة لابوبو، قال لي هي لازم ما بعرف هيك قال لي اسمها متلازمة لابوبو، والله أول مرة بسمع فيها أنا. قال لي لازم نضربها ضربة قوية على راسها وتفوت بغيبوبة، وبس تصحى من الغيبوبة بتطيب منها إن شاء الله. ايه ماما بس هذا الحل؟ لك والله هيك قال لي، مع إنه أنا ما قدرانة أخبط بنتي وأضربها، لك وبده يعني فوتها بغيبوبة كمان، بس شو أعمل؟ قال لي هذا الحل. والله ما تعي نضربها، نجيب. تعال تعال أقول لك، جيب الشغلة اضربها، جيب هي المخدة، جيبها جيبها وامشي. بسم الله، بس ما تضربنا هي، والله العظيم عم تأذينا لأنه. بسم الله الرحمن الرحيم. أمان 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 أمان، عدي بس شوي، تعال اخبطها، يلا اخبطها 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 على راسها، على راسها، على راسها، اخبطها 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 اخبطها. بدل ما انت تضربها تعال اضربها. لك اخبطها، تعال على راسها، يلا يلا، 1 2 3، اخبطها اخبطها. يا الله ما عم تخلينا نخبطها يا ربي. يا الله عدي ولا يا الله، اخبطها على راسها، اخبطها على راسها. لك عم تضربي، لك هي عم تضربك بدل ما انت تضربها. يلا لك يلا يلا، ايوه هي، برافو عليك. لك عم اقول لك اخبطها على راسها بتقوم هي بتضربك. لا اله الا الله. ماما كثير قوية، صارت قوة خارقة معها. خلص راحت غيبوبة، هلا بتقوم ما فيها شيء بإذن الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بتتنفس، شو بدك اياها تموت مثلا؟ يا ربي ان شاء الله نخلص من هي لابوبو يا رب يا رب. حبايبنا اذا لهلا انتم معنا بالفيديو لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتحطوا لنا like، لانه امل وضعها كثير صعب وكثير خطير. وهلا لازم نقول لكم bye انا وبسام. بلا امل، استنوا امل بالفيديوهات الجاية ان شاء الله تكون قامت. Bye.